Lesson number 16. Small noon, noon qutni. This case applies if there's tanween followed by hamza wasl, extra, hamza, followed by a letter with a jazm on it. The sound of the hamza wasl is ignored and the noon sound from the tanween is connected with a kasra to the next letter with a jazm. This is represented by a small noon with a kasra called the noon qutni. Exercise. خاء فتحة خي را ضمار خير نونها كسراني خيرني با كسرة في خيرني بي طا وضمات خيرني بطو فا فتحة فا خا وضم خو فخو را فتحة را فخورا نون لام كسراني لام فتحة لا فخورا لا ذال كسرة ذي فخورا الذي نون فتحانا فخورا الذين همزة فتحة لام يا كسرة لي ألي ميم ألف فتحة ما أليما نون لام كسرة نل لام فتحة لا أليما إلا ذال يا كسرة ذي أليما الذي نون فتحانا أليما الذين ثا فتحة ثا لام ستانينج فتحة لا ثألا ثا فتحة ثا ثلاثة ذا ضمات ثلاثة نون كسرة نن تا فتحة تا ثلاثة ننت هاو ضمه ثلاثة ننته فاسين كسرة فس قاف ضمق فسق نون لام كسرة نل فسق نل ياو فتحة يو فسق اليو ميم فتحة ما فسق اليوم باعين فتحة باع ضاد كسرة ضي بعضي نون كسرة نن بعض نن ضار ضم زر بعض انظر ميم ضمام تا فتحة تا متا شين ألف فتحة شا متشا با كسرة بي متشابه ها كسره متشابه نون كسرة نن متشابه ضا ضمض را وضمر متشابه انظروا با كسرة في راح فتحة رح برح ميم فتحة ما برحمة تا كسرتي برحمتي نون دال كسرة ند برحمة ند خا ضم خو لام واو ضم لو برحمة ندخلوا ميم فتحة ما ثا فتحة ثا مثا لام ألف فتحة لا مثلا نون لام كسرة نل مثلا نل قاف واو فتحة قو ميم ضمام مثلا القوم عين ضمع زايا فتحة زي عزي را ضمار عزير نون با كسرة نب عزير نب نون لام ضمان نل عزير نب نل لام ستانينج فتحة لا ها كسره عزير ابن الله خايا فتحة خي را فتحة را خيرا نون لام كسرة نل خيرا نل لام ستانينج فتحة لا ها ضماه خيرا الله ميم ضمام بايا كسرة بي مبي نون كسراني مبيني نون قاف كسراني تا ضمات مبين نقت لام ضمالو مبين نقتلوا شين فتحة شا
دال يا كسرة دي شدي دال كسرة دي شديدي نون لام كسرة نل شديد نل لام فتحة لا دال يا كسرة ذي شديد الذي نون فتحة نا شديد الذين كا فتحة كا را فتحة را كرا ميم ألف فتحة ما كرما دال كسرة دي كرمادي نون شين كسرة نش تا دال فتحة تد دال تا فتحة تد كرماد نشتدت خا فتحة خا با يا كسرة بي خبي ثا فتحة ثا خبيثة تا كسرتي خبيثتي نون جيم كسرة نج خبيثة نج تا ثا ضمة ثا تا فتحة ثت خبيثة نج تثت خايا فتحة خي را ضمر خير نون طا كسرة نط خير نط ميم فتحة ما خير نطما همزة نون فتحة أن نون فتحة نا خير نطمأن فاتا كسرة فت نون فتحة نا فتنة تا ضمة فتنة نون كسرة نن فتنة نن قا فتحة قا لام فتحة لا فتنة انقلب با فتحة با فتنة انقلب ميم صاد كسرة مص با ألف فتحة با مصباح حا ضمح مصباح نون لام كسرة نل مصباح نل ميم صاد كسرة مص با ألف فتحة با مصباح حا ضمح مصباح المصباح عين ألف فتحة عا دال فتحة دا عاد نون لام كسرة نل عاد نل همزة واو ضمة أو عاد نل أو لام سين فتحة لا عاد نل أولى قاف فتحة قا دال يا كسرة دي قدي را ضمة قدير نون لام كسرة نل قدير نل لام فتحة لا قدير نل ذال يا كسرة ذي قدير الذي يا واو فتحة يو ميم فتحة ما يوم همزة كسرة إي يومئ ذال كسرة ذي يومئذ نون لام كسرة نل يومئذ ميم سين ضمة مس يومئذ المس تا فتحة يومئذ المست قاف را فتحة قر را ضمر يومئذ المستقر